السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. تعالوا النهاردة نعمل معانا وصفة السويس رول بخلطة الريد فيلفت. هنشوف دلوقتي المقادير بتاعتنا، هنشوف هنعملها ازاي وقد ايه كيلو ريد فيلفت هيطلع معانا السويس رول قد ايه. بنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونصلي على سيدنا محمد ونبدأ معانا. هنبدأ انا دلوقتي النص كيلو ريد فيلفت بياخد معايا 6 بيضات، 100 جرام زبدة، فنجان مية او لبن. انا معايا كيلو، فانا دلوقتي معايا 12 بيض. عملت كل اللي انا عملته ان انا فصلت، ضربت البياض لوحده بحبه فانيليا لحد ما بقى مرنج زي ما انتوا شايفين اهو. وهضرب ال 12 صفار بباكت فانيليا لوحده. بسم الله. ودلوقتي هننزل بفنجان الزبدة، زبدة او زيت زي ما تحبي. هو بيبقى نص فنجان زبدة، انا حطيت فنجان كامل علشان خاطر انا معايا كيلو بحاله، فحطيت له فنجان كامل. لو نص كيلو بس هتحطي نص فنجان. تمام. وهنرجع نضرب تاني. شوفوا انا ضربت ازاي لحد ما البيض فتح لونه خالص وبقى عامل زي الكريمه. تمام. دلوقتي جيت المرحله اللي بعديها، هنحط الحليب. اضافه الحليب هنضيف فنجانين الحليب. تمام كده. تمام. وهنضرب كمان شويه. كده المقادير كلها انا اتاكدت ان هي تدخلت مع بعض وبقى جاهز ان احنا نضيف الخليط بتاعنا. بصوا يا جماعه، ده خليط ريد فيلفت انا بجيبه جاهز، بيبقى عليه البودر والمحسن بتاعه. هنضيفه كده. ده كميه كيلو بحاله، الكيس نص كيلو. لو حبيتوا تجيبوه، الماركه بتاعته اسمها سوبر ستار. حتى في السبونج كيك او في الكريم جانتيه او اي حاجه حابين تجيبوها، اعتمدوا الماركه دي هتريحكم كتير جدا. كده انا اضفت الخليط بتاعي. تمام. كل اللي انا هعمله دلوقتي ان انا هقلب بالراحه خالص كده بايد المضرب عشان بس الدقيق يتداخل وما ينطرش مني بره. شوفوا بقى يا حلوين، الدقيق اتخلط خالص وبقى متجانس مع بقيه المكونات لحد ما بقى كريمي زي ما انتوا شايفين. يجي بقى اهم خطوه، الخطوه الجايه دي هنعمل ايه؟ انا زي ما انا قايله لكم قبل كده، انا كل اللي انا عملته، نشيل دول خلاص على كده. تمام. هروح اشيلهم وارجع لكم. دلوقتي بقى اهم خطوه، الخطوه دي لازم ايه تكون انتوا تركزوا فيها كويس. شايفين المرنج جامد ازاي؟ كل اللي احنا هنعمله اللي احنا هناخد جزء بسيط من المرنج كده كده. تمام. واحنا مش هنخلط، احنا بنقلب من تحت لفوق كده لحد ما المرنج كله يختفي. تمام. تحت لفوق، وايدك ايه تلف الطبق بتاعك.
عشان يبقى سهل معاكي بس اهو. شايفين اهو اهو. كل ما يختفي كل ما اخد شويه، كل ما يختفي كل ما اخد شويه لحد ما اخلص كل الكميه اللي معايا. تمام. انا هنا الكميه اللي معايا خلصت، هاخد اللي بعده كده. انا هنا نزلت بالمارينج بتاعي وهخلط كل الكلام ده مع بعضه لحد ما ايه الاقي عجينه شبه الاسفنجيه كده، عامله زي الفوم. اول ما تبقى معاكي فوم خلاص هي كده بسم الله ما شاء الله جهزت معانا اهي. من تحت لفوق، انا مش بضرب، تحت لفوق اهي. اهم حاجه تتاكدي ان انتي بتجيبي من تحت خالص، يعني العجينه كلها تدخلت مع بعض. شايفين قوام اهي كريميه خالص كده، هي جاهزه ان احنا نحطها في الصينيه بتاعتنا. انا هنا فضيت العجين كله، اخدوا بسم الله ما شاء الله، اخدوا 4 صواني. المقاس ده مقاس حاجه و20 تقريبا او 30. اخدوا 4، هندخلهم الفرن على درجة حرارة 180 على الرف الأوسط لمدة 15 دقيقة، وهطلعها لكم إن شاء الله ونشوف هنزينها ازاي. احنا هنا طلعنا الصوص رول بتاعنا من الفرن، سيبناه 10 دقايق يرتاح عشان نعرف نلفه. طبعا لازم تسيبيه يرتاح شوية عشان يتلف معاكي كويس. انا مبدئيا ما بعرفش اخلع الورقه الا لما لازم الفه الاول، فاحنا هنعمل كده وهنلفه كده على بعضه. شايفين يا جماعه انا بعمل ايه؟ نلفه كده نديله بس الشكل اللي احنا عايزينه. تمام. ونسيبه يعني 5 دقايق ولا حاجه لحد بس ايه ما يهدى كده وياخد وضع اللفه اللي انا لفاها له. انا هنا كنت عامله واحده ولفاها، هنفتحها مع بعض ونشوف هتتفتح ازاي. اهو انا هنا هنفتح كده اهو اهي اهي. هجيب ورق زبدة نضيف، اي نوع زبدة. تمام. وهقلبها كده وهبدأ اشيلها بالشكل اللي انتوا شايفينه معايا ده، بالطريقة دي بالراحة خالص. انا مش عايزاها تتقطع معايا اهو. وانتي بتطلعيها بالراحة خالص عليها عشان متطلعش في الورقة اهي. لو طلعت معاكي حاجة بسيطة مش مشكلة عادي. تمام. احنا كده طلعناها على ورقة جديدة اهي. في بس ورقة هنا بسيطة هنشيلها. تمام كده. تمام كده. هنعمل ايه؟ انا هنا مجهزة معايا كريمة، بودرة كريمة على لبن
على 3 معالق سكر، وبنخفقهم على اسرع سرعه في المضرب بتاعك لحد ما تاخد القوام اللي انتي عايزاه. وبس كده، وبنبدا نجلسمها كده كده. انا هقطعها الكيس ده كمان شويه عشان يبقى سهل معايا ان انا اهي كده اهو. وبأي حاجة هنبدأ نفردها كده بمعلقة حتى اهي. نفرد كويس كويس جدا من الأطراف اهي اهو كده بكل سهولة. اهو وانا هبدأ اعمل كده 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 من الناحية دي ونقفل من الناحية دي. يعني هنظبط بقى، نقفل من هنا ونقفل من هنا، وهنسيبها ترتاح شوية في التلاجة، يعني مش كتير، نص ساعة نص ساعة بس. نقفل كده اهي. احنا كده ظبطناها قفلناها، بقت معايا اسطوانية. هتحطيها في التلاجة زي ربع ساعة نص ساعة بالكتير، وهنطلعها مع بعض ونقطعها. نعمل بقى التانية اللي بعديها، وبكده يكون السويس رول بتاعي ارتاح. انا عامله معاكم كل الخطوات، هنفتحها مع بعض اهو زي ما وعدتكم. هي كده ارتاحت خالص في التلاجة حوالي ساعة. تمام، احنا نفتحها مع بعض عشان تبقى كل حاجة باينة اهي. الصوص رول بتاعي كده غلف. نطلع الورقة دي خالص نرميها اهو. بالراحة خالص كده. شايفين ماسك نفسه ازاي؟ هنحطه هنا كده وهنبدأ نقطع الصوص رول بتاعنا. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. اهو بيتقطع معايا بكل سهولة. شايفين يا جماعة؟ شايفين عامل ازاي الشكل من جوه ملفوف زي الفل. طبعا انتوا عارفين ان احنا عملنا 4 من الصوص رول ده.
وده الشكل النهائي للسويس رول. يا رب يكون عجبكم. اللي عجبه الفيديو مينسنيش في اللايك. باي باي.